السلام عليكم هواة ومربين الأزرق العراقي. تاريخ اليوم الثلاثاء الموافق 28/11/2023. إن شاء الله هاي الطيور الماثلة أمامكم راح تروح للأخ المربي صباح الآزوري من مدينة خانقين. يا رب إن شاء الله يتوفق بهن. بطلب من عنده شخصيا أنه طلب زوجين، زوج رماديات وزوج مساكي. طيور هذا وضعها الصحي اخويا صباح، طيور ناصحة ان شاء الله. يعني احنا الكورسات فوقه ما منطيها مجال، يعني لذلك وضع الطيور ما تتأثر بكل عامل المناخ وتغيير المناخ، سواء باردة حارة، بفضل من الله سبحانه وتعالى. مثل ما تشوف هذا وضعها الصحي، وطيور هم هايجة. هذا الفحل الرمادي اللي قلت لك عليه، هاي طيرته. هاي المسكية الطيرة الدقة براسها، وهذا الفحل المسكي اللي تكلمنا عليه بالاتصال اللي حدث كلام بيني وبينك. ان شاء الله ينورن سماء خانقين ويبيضن وجوهنا وياكم ان شاء الله. تحياتنا اخوان.